الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. أعزائي تلاميذ السنة الثانية بكالوريا، مرحبا بكم من جديد. اليوم إن شاء الله الرحمن الرحيم غادي نشوفو التصحيح ديال الامتحان الوطني المؤهل للبكالوريا الدورة العادية 2020، المادة ديال الاختبار التوليفي في المواد المهنية. اليوم غادي نشوفو الجزء الثاني. Donc, à la barakatillah, la présentation. Une entreprise de métallurgie dispose d'un poste de traitement chimique des pièces produites. L'opération consiste à tremper les pièces dans un bain d'huile pendant 5 minutes. La figure 1 ci-dessous décrit l'installation de poste de traitement chimique. Donc, on a le poste de traitement chimique qui تكون من واحد لو موتو ريدكتور. هذا من بعد نشوفوا بانه سي ان موتور ا كورون كونتيني، وفيه واحد ريدكتور ميكانيك سي ان ريدكتور دو فيتاس، وعندي واحد لو سيستيم بينيون كريماير. صافي. دونك هذا لو سيستيم بينيون كريماير بور لا ترانسفورماسيون اي لا ترانسميسيون ديال الموفمون. وعندي واحد جوج ديال لي فان كورس اش او بي. هادو اش هو ديال بوزيسيون هوت، او بي هو ديال بوزيسيون باس. وعندي هاد لو باندويل. هاد لو باندويل هنا فين كيتسترومباو لي بياس. دونك فاش كيهبط داك لو باني كيتسترومباو لي بياس بوندون واحد 5 مينوت في واحد 160 دوغري سيلسيوس. وعندي واحد لارموار الكتريك دو كوموند اللي فيه لوطومات بروغرامابل اللي كيجري لي لو سيستيم. عندي ديسكريبسيون. عندي في لارموار هانتوما كيما كتشوفوا عندي الكوميتاتور اتراو بوزيسيون اوتو والزيرو والمانيوال، وعندي دو فويون في ام وعندي في دي، وعندي دو بوطون بوسوار دي، وعندي الام. ندوزو للديسكريبسيون. عندي كيما قلنا دو فويون في ام او في دي. بالنسبه للفي دي سي ان فويون انديكون لا ديسونت دو باني، و في ام فويون انديكون لا مونتي دو باني. وعندي دو كونتاكتور كا ام 1 و كا ام 2. كا ام 1 commande du moteur mouvement descente, ou KM2 commande du moteur mouvement montée. On dit commutateur qui m'a donné 3 positions. On dit position 0 c'est l'arrêt, on dit position manu commande manuelle, on dit position auto commande automatique. On dit les boutons poussoir juge et mode D. M c'est un bouton poussoir monté, mode D bouton poussoir descente. Les deux fins de course H et B. Fin de course H c'est position haute, ou fin de course B c'est position basse. Bien sûr, pour l'automate, il y a la gestion du poste de traitement chimique. Fonctionnement, les deux modes de commande sont possibles. Commande manuelle, commutateur en position manuelle, voir le chronogramme ci-dessous. Pour la montée et la descente du panier sont réalisées par deux boutons poussoir et mode D. Donc, là, comme vous voyez, le chronogramme qui gère les fonctions manuelles. Une fois que la fonction manuelle, ça veut dire que في لو سيستيم فاش نبرك على البوطون بوسوار مونتي راه كطلع، كنعاود نبرك على البوطون بوسوار ديسون كتحبس. ولكن فاش نبرك على البوطون بوسوار ديسون كتهبط. ولكن عندي دوك لي دو فان دو كورس هما سو سون لي ليميت اللي ما كيمكنليش نديباسيهم في لي موفمون. مزيان. وعندي كوموند اوتوماتيك. لا كوميتاتور اون بوزيسيون اوتو. دونك لو بانيي اي اون بوزيسيون هوت. هادو هما لي كونديسيون انيسيال. دونك لو بانيي اي اون بوزيسيون هوت. L'action sur le bouton poussoir D provoque la descente du panier. On dit 5 minutes après avoir actionné le fin de course B, le panier remonte en position haute. Ça fait donc domaine principal d'automatisme à la stage Norta, la commande câblée, étude de commande manuelle, un double commande manuelle, chronogramme description de fonctionnement manuel. En fonction de la désignation du matériel utilisé, compléter le tableau correspondant en cochant la bonne réponse. Donc غادي نمشيو للطابلو ديالنا هو هذا. قال لك اسيدي هنا نخشيو لا بون ريبونس. دونك عطاوني دي ديزينياسيون وقال لك نحدد واش سو سون دي زاكسيونور ولا ديالوج اون ماشين ولا بري اكسيونور ولا كابتور ولا تريتمون دو لانفورماسيون. بالنسبه لي فويون، دونك لي فويون شنو الدور ديالهم؟ لي فويون دونك كيشوفوهم لوم. دونك سي ان ديالوج اون ماشين. بالنسبه لو فويون ام هذا ديالوج اون ماشين، تندير ديالوج اون ماشين وتندير كرون. مزيان. بالنسبه لو موتور هما عطاو لنا سي ان اكسيونور. ها هو عطاو لنا لو فان كورس اش، عطاو لنا سي ان كابتور. لو كونتاكتور كا ام 2 عطاو لنا سي ان بري اكسيونور. دونك لو كوميتاتور اوتو مانيوال هذا حتى هو شنو هو؟ سي ان ديالوج اون ماشين. دونك غادي نجي ديالوج اون ماشين
غادي ندير اكس. بالنسبه للبوطون بوسوار دي، هذا لو بوطون بوسوار بي، البوطون بوسوار دي حتى هو ديالوغ اون ماشين. لو كونتاكتور كي ام 1 بحالو بحال كي ام 2 سي ان بري اكسيونور صافي. لو بوطون بوسوار ام ديالوغ اون ماشين. لو فان دو كورس هذا سي ان كابتور بحال اش بحال بي. لو فويون دي حتى هو ديالوغ اون ماشين. وبقات لي لوطومات بروغرامابل، سي لوطومات قلنا هي اللي كتريتي لنا لانفورماسيون، سي تريتمون de l'information. Deux autres, la question numéro 2. La question numéro 2, en fonction du chronogramme proposé, complétez le schéma électrique pour la commande en mode manuel. Donc, le chronogramme, donc, فاش كنقول manuel, ça veut dire أنا اللي كنتحكم فيه. عندي دو بوطون بوسوار، عندي بوطون بوسوار descente وعندي لو بوطون بوسوار monter. Donc, باش ندير لا ديسونت، باش غادي ندير لا ديسونت كيف ما ديجا قلنا خصو يكون عندي بعدا لو سيستيم اون بوزيسيون هو. دونك ها هو فاش يكون عندي لو سيستيم هنايا اون بوزيسيون هو، وتنبرك هنايا على بوطون بوسوار ديسون لا ديسونت. شنو تيوقع لي؟ دونك تاكسيوني الكونتاكتور كي ام 1 او ميم طون الفويون دي. دونك ها هي كتبقى عندي لا ديسونت، كتبقى عندي لا ديسونت حتى لمن حتى كنوصل للفان دو كورس بي اون بوزيسيون با. فاش كنوصل للفان دو كورس بي لو سيستيم كيحبس. شنو خصني ندير؟ خصني نبرك على بوطون بوسوار لا مونتي. دونك انا فاش كنبرك على بوطون بوسوار لا مونتي او ميم طون كيتاكسيوني لي الكونتاكتور كي ام 2 فويون ام صافي. حتى لمن غادي يبقى طالع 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 حتى تيوصل لو بوزيسيون هو. فاش كيوصل للبوزيسيون هو عاوتاني الا بغيت نهبطو نعاود نبرك على البوطون بوسوار ديسونت اي انسي دو سويت. دونك هذا هو ليكسبليكاسيون ديال لو كرونوغرام. دونك نحاولوا نرجعوا حنايا لا دوزيام كيستيون اللي هي هذه. بون دونك هذا هو كيف ما قلنا كي ام 1 اللي كيدير لي لا ديسونت. شنو هو لو بوطون بوسوار اللي كيدير لي لا ديسونت؟ قلنا هو دي. دونك هنا غادي ندير واحد لو بوطون بوسوار دي. كيف ما كتلاحظوا هنا هذا سي ان بوطون بوسوار دوبل ايفي، عنده ان كونتاكت اوفير وعنده ان كونتاكت فيرمي. دونك فاش كيتسد هذا كيتحل، وفاش تيتحل هذا تيتسد. دونك هنا تاكسيتات لي كي ام 1. دونك شنو عندي هنايا؟ عندي البوطون بوسوار ام فيرمي دونك وعندي بي. دونك هنا في المود مانيوال هذا هو السيكوريتي. السيكوريتي هو البوطون بوسوار اللي عنده دو بوزيسيون. دونك عنده ان كونتاكت اوفير وعندي ان كونتاكت فيرمي صافي. دونك هذا هو لا سيكوريتي ديالنا حنا باش ما كيتاكسيتاوناش لي دو كونتاكتور على فوا. مزيان. دونك بالنسبه ليا دابا انا لا ديسونت لا مونتي كي ام 2 شكون اللي غادي يديرها لي؟ غادي يديرها لي لو بوطون بوسوار ام المحلول. دونك ها هو هنايا ام المحلول. ولكن شنو خصني هنايا؟ خصني لو فان دو كورس اش يكون مسدود، ما خصوش يكون عندي اون بوزيسيون، ما خصوش يكون عندي اون بوزيسيون هون. دونك انا شنو غندير؟ غندير لا مونتي ما ندير لا ديسونت. دونك خصني هنايا لو كابتور اش خاصو يكون مسدود. ندوز لا كيسيون سويفونت نيميرو 3. قالك سيدي on note que KA1 est un relais temporisé en fonction du chronogramme. Complétez le schéma électrique pour réaliser la commande en mode automatique. دونك هانتوما كتشوفوا معايا لو مود اوتوماتيك ديالي هو هذا سي بون. دونك ها هو خص يكون عندي كوم كونديسيون انيسيال لو سيستيم خص يكون عندي في اون بوزيسيون او. ها هو عندي اون بوزيسيون او. فاش كنبرك على لا ديسونت كتاكسيتا لي كي ام 1 و او ميم طون كتشعل لي لا لامب في دي. دونك منين كنوصل للبوزيسيون با شنو تيوقع؟ كتلونسا لي واحد لا طومبوريزاسيون دو 5 مينوت. فاش كتلونسا لي ديك لا طومبوريزاسيون دو 5 مينوت شنو تيوقع؟ كي ام 2 كيتاكسيتا، يعني كيولي يطلع راسو، حتى البوزيسيون هو. فاش عاوتاني شنو خصني نعاود ناكسيوني البوطون بوسوار دي. سي بون. فاش غادي نعاود نبرك على البوطون بوسوار دي شنو غادي يوقع؟ غادي تاكسيتا لي كي ام 1 غادي دير لي لا ديسونت حتى لبي. فاش غادي نوصل لبي شنو غادي يوقع؟ غتلونسا لي لا طومبوريزاسيون وتعاود تاكسيتا لي كي ام 2 عاوتاني غادي يعاود يطلع حتى للهو وغادي تبقى لوبيراسيون كتعاود. دونك غادي ندوزو لا تروازيام كيستيون. دونك غادي نحاولو نكملو الطابلو. دونك فاش غادي تكون عندي انا الاش مسدوده صافي. فاش غادي تكون عندي الاش مسدوده وغادي نبرك على الدي شنو خصني هنايا؟ شكون اللي غادي يقطع لي؟ هنايا على الكي ام 1 غادي يقطع لي هو لو فان دو كورس بي. دونك هنا غادي ندير لو فان دو كورس بي. لو فان دو كورس
بي. وشنو عندي هنايا؟ خصني اون فوا باغ اكزومبل حيدتي دي على دي، خصني لو سيستيم يبقى خدام. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ندير واحد المانتيان ديال كا ام ان. دونك هذا ديال كا ام ديال كا ام ان. مزيان. دابا فاش تسالات لا طومبوريزاسيون، فاش تسالات لا طومبوريزاسيون تسدات هادي سي بون. شنو خصني يكون عندي هنا مسدود؟ خصني يكون عندي لو بوزيسيون هو، خصو يكون مسدود، يعني ما خصش يكون عندي لو سيستيم اون هو صافي، خصو يكون اون با. دونك هذا فان كورس فان كورس هو. دونك فاش غادي نطلع هو اللي غادي يقطع لي على كا ام، على كا ام. ندوز لا كيسيون سويفونت. commande programmée. On souhaite remplacer la commande câblée par un automate programmable industriel tout en conservant le même fonctionnement. En vous aidant des documents ressources, page 19, comportant le graphe 7, point de vue système, le tableau des affectations des entrées et sorties. Donc, en démarche de traduction d'un graphe 7 en langage ladder. Question 4, compléter le schéma de raccordement des entrées et de sorties. Donc, à déjà نمشي لديك لاباج اللي عطاوني هما فيها صافي. دونك عطاوني هذا هو الجراف 7 دو بوين دو في سيستم. دونك عندي ليتاب انيسيال. شنو عندي في هاد لا ترانزيسيون؟ الريسيبتيبيليتي اللي فيها باني اون بوزيسيون هوت اي اوردر دو ديسونت. مزيان. دونك فاش غادي تحقق لي هاد لا ترانزيسيون شنو غادي شنو لاكسيون اللي غادي تكون عندي هنايا في هاد ليتاب؟ ديسوندر الباني و الومي لو فويون روج. Donc panier en position basse. من بعد منا غادي يجي lancer une temporisation de 5 minutes. Fin de la temporisation. Remonter le panier, allumer le voyant, panier en position haute. ونعاود نرجع. عطاوني الطابلو ديال لي زافيكتاسيون. قال لك ودي كا ام 1 و في دي خصها تكون السورتي ديالها كيلو 1 و كا ام 2 و في ام خصها تكون السورتي هي كيلو 3. fin de course H هو I1 comme entrée. fin de course B I2. commutateur auto I3, commutateur manu I4, position bouton poussoir D I5 و bouton poussoir M I6. دونك هما سهلوا علينا. دونك غادي نجيو حنايا هنا لهاد الكيستيون هادي. دونك لي زونطري هما هادو كيف ما كتعرفوا شفنا عندنا 4 ديال لي زونطري، جوج ديال لي فان كورس و جوج ديال لي كوميتاتور. دونك لي فان كورس عندي الاول عطاوني في الاي 1 ها هو هنايا سهلوا عليا في الاي 1 عطاوني هو الاش وفي الاي 2 هو البي. غادي نجي وغادي نحطهم هنايا. الاي 1 عطاوني فيها الاش دونك نطراسيه دونك هذا هو الاش وهذا دونك هادو هما جوج ديال لي فان كورس. وعندي جوج ديال لي بوطون بوسوار. الاول كيف ما وراونا هنايا دي خصو يكون في الاي 5 والام خصو يكون في الاي 6. دونك كلشي عطاوه لي. دونك دي هو وهذا الان لي سورسي هما مصوبين هنا. مزيان. دونك ندوزو لا كيسيون سويفونت. لا كيسيون سويفونت هي كومبليتي لو غراف 7 دو بوين دو في كوموند. دونك الغراف 7 دو بوين دو في كوموند عطاونا هما الغراف 7 دو بوين دو في سيستيم هذا صافي. دونك الباني اون بوزيسيون هوت قلنا كيديروا لنا في بانت كورس اش و لوردر دو مارش هو البوطون بوسوار هو البوطون بوسوار دي صافي. دونك غادي نجي هنايا. دونك بوين دو في كومون شكون اللي قلنا هاد لا ترانزيسيون شنو الريسيبتيفيتي اللي عندنا؟ قلنا خصو يكون اون بوزيسيون اش والبوطون بوسوار دي. فاش غادي يكون في البوزيسيون اش والبوطون بوسوار دي غادي يوقع لي لا ديسونت ديال الباني. ولا ديسونت ديال الباني شكون اللي كيديرها لي؟ كيديرها لي الكونتاكتور كا ام 1 ولا لومي لو فويون روج اللي هو في دي اللي هو في دي. دونك غادي نجي هنا
صافي. دونك هنا غادي تكون عندي كا ام ان، وهنا عندي في دي حتى لمن حتى لو باني اون بوزيسيون باس. دونك الباني اون بوزيسيون باس هو الفان دو كورس، هو لو فان دو كورس بي حتى للبي. صافي. ومن بعد لونسي اون تومبوريزاسيون، غادي تلونسا لي واحد لا تومبوريزاسيون تي jusqu'à le fin de l'écoulement de la temporisation. Donc jusqu'à la fin d'écoulement de la temporisation, tel t x2 5 minutes. C'est bon. Donc maintenant l'écoulement de la temporisation شنو غادي يوقع؟ Donc شنو غادي يوقع؟ remonter le panier. Donc غادي يخدم لي contacteur KM2 و allumer le voyant vert. Donc غادي يخدم لي KM2 و في دي حتى لمن تاع فان كورس اش. دونك حتى لمن حتى الباني اون بوزيسيون هوت، ça veut dire fin de course الفان كورس اش. دونك هذا هو جراف 7 دو بوين دو في كوموند. ندوزو للسؤال الاخر. دونك دابا غادي نعطيو كومبليتي لو جراف 7 دو بوين دو في ا بي. دونك هاد لو بوين دو في كوموند نعاود نحولو لو بوين دو في ا بي. سي بون. دونك هاهما عطاوني هنايا، ما راه عطاوني كلشي. هاهما عطاوني لي زونطري و لي سورسي ديالي هنايا. يسوفي باش انني نقول هادو في لو بوين دو في كوموند. دونك بالنسبه ل اش و دي، الاش و دي، الاش ها هي هو الاي 1 و دي هي الاي 5. دونك ندير هنايا الاي 1 اي الاي 5. صافي. كا ام 1 و دي هما كا ام 1 و دي هي كيلون 1. دونك هنا غادي ندير كيلون 1 وهنا غادي ندير كيلون، عفوا كيلون 1 حتى هي ميم سورتي كيلون 1 كيلون 1. صافي. حتى لبي عاوتاني هنايا لبي فين هي؟ ها هي اي 2 صافي. لا تومبوريزاسيون تي هي كونسات تي x2 5 minutes و KM2 و VD هي KM2 و VM عفوا. صافي. هادي راه VM ماشي VD، هادي راه VM. صافي. KM2 و VM هي كيلون 3 حتى لمن؟ حتى ل H، هادي H. صافي. حتى ل H شنو هي؟ ال H هي E1 حتى E1 حتى ل E1. ندوزو لا كيسيون سويفونت. صافي. Donc compléter le programme ladder correspondant, voire pour utiliser une démarche valide pour traduire le graphe 7 en ladder. Donc غادي ندوزو لا كيسيون 7. دونك عطاونا غادي هاد لو غراف 7 نعاودو نديرو له لا تراديكسيون لادر. نديرو له لا تراديكسيون لادر. كيف ما كتعرفوا هادي غادي نعطيوها نسميوها اون كاز ميموار ام 0. هادي غنسميها ام 1، هادي غادي نسميها ام 1، هادي ام 2 وهادي ام 3. دونك هادشي راه ديجا عندكم هنايا في ديك لاباج ديال لي زيكسبليكاسيون اللي عطاكم في الدوكيمون بروسوس. لا حنا ما غادي نعاودو حيت ديجا شفتو هادشي في الكور، حنا باش ما نربحوش الوقت غادي ندوزو للتصحيح مباشرة. مزيان. دونك دابا عطاونا هنايا صافي ليطاب ام 0 هي الاولى. شكون اللي كيدير لها 7 كيدير لها اما لينيسياليزاسيون او لا ام 3 مع لي اي 1. دابا ليطاب
M1 وعفوا وليطاب M0 الريسيت كدير لها M1. دونك بالنسبه لي دابا انا ليطاب M1 شكون اللي كيدير لها السيت وشكون اللي كيدير لها الريسيت. دونك ليطاب M1 هي هذه، دونك شكون اللي كيدير لها السيت؟ تدير لها السيت هذه M0 صافي، كدير لها السيت M0. شكون اخر؟ و الاش و دي صافي. شنو هي الاش و دي؟ هي الاي 1 والاي 5 صافي، هي الاي 1 والاي 5 مزيان. دونك الاي 1 والاي 5 غادي نجي هنايا، دونك غادي نجي هنايا صافي. دونك شكون اللي كيدير لي السيت الام 1؟ قلنا كيديروا لي الام 0 وكيديروا لي الاي 1 ها هما هنا صافي، كيديروا لي ام 0 هادي ام 0 صافي، هادي ام 1 هادي ام 2 هادي ام 3. دونك شكون اللي غادي يدير لي السيت لهاد ام 1؟ غادي يديروا لي ام 0 وغادي يديروا لي الاي 1 وغادي يديروا لي الاي 5 صافي. وشكون اللي غادي يدير لها الريسيت؟ الريسيت غادي يديروا لها هي الام 2 صافي، الام 2 هي اللي غادي دير لي ليها الريسيت. دونك بالنسبه لي انا السيت قلنا غادي يديروا لها الام 0 والاي 1 والاي 5 والام 2 هي اللي غادي دير لي ليها الريسيت. دابا غندوز للام 2. الام 2 هي هادي. دابا الام 2 شكون اللي غادي يدير لي ليها السيت؟ غادي ديروا لي ليها الام 1 والاي 3. شكون اللي غادي يدير لها الريسيت؟ هي الام 3. دونك غادي ندوز هنا صافي. دونك ها هي الام 2. شكون اللي غادي يدير لها السيت؟ قلنا هي الام 1 والاي 2 و ريسيت غادي يديروا لها الام 3. دابا لا طومبوريزاسيون دونك لا طومبوريزاسيون تي اون ام 2 هي اللي غادي تلونسي لي تي اون، ولكن تي اوف شكون اللي غادي يساليها لي؟ شكون اللي غادي يساليها لي؟ هي الام 3 اللي كت ليطاب كي سويف. دونك ام 3. دونك غادي ندوزو دابا لي سورتي. عندي كولون 1 وعندي كولون 2. دونك كولون 1 كتاكتيفيا لي ام 1 وكولون 3 حتى هي غادي تاكتيفيا لي ام 3. دونك هذه هي لا تراديكسيون. ندوزو للسؤال الوالي اللي هي دونك ندوزو لبي domaine principal d'électrotechnique sur 24 points, étude du moteur 53 basé sur 12 points. Le système étudié est représenté par le schéma synoptique simplifié suivant. On dit un moteur réducteur, c'est comme on dit un pignon crémaillère qui تحكم لي le panier. Donc le moteur réducteur est constitué d'un moteur à 53 quasi associé à un réducteur mécanique de vitesse. Le panier est entraîné par le moteur réducteur à travers un système pignon crémaillère. Le moteur est alimenté sous une tension constante 400 volts et de fréquence F 50 Hz. Bon, au démarrage du moteur, lors de la montée du panier, on constate que l'intensité du courant absorbé par le moteur atteint une valeur ID est égale à 50 ampères. Question 8. Pour réduire le courant du démarrage, on adopte le démarrage étoile triangle. Compléter le schéma du circuit de puissance. Donc, on a le schéma du circuit de puissance. Donc, on a déjà le circuit de puissance. Donc, c'est un démarrage étoile triangle inverseur. Ça fait que nous avons l'inverseur. Parce qu'on voit l'inverseur, donc il suffit d'inverser deux phases. Donc, on va dire هنا غادي ندير هذا الاول مع هذا الاول وهذا مع هذا وهذا مع هذا. دونك انا بديت هذه L1 دونك هذه L1 وهذه L2 وهذه L3 صافي. دونك انا L1 عطيتها هنا وهنا، هذه L2 عطيتها هنا وهذه L3 عطيتها هنا. دونك دابا السورتي L1 غنولي نعطيها في L3 هنايا، L2 غادي نخليها بلاصتها و L3 نولي نعطيها ال. دونك انا شنو درت هنا؟ انا قلبت دو فاز، انا درت الانفيرسور
دابا خصني نكمل ليطوال تريونغل ديالي. دونك بالنسبه لي انا كيف ما كتلاحظوا هذا لو سيركوي اللي فيه ليطوال ها هو، اللي فيه تريونغل ها هو صاوب. بقى لي لو سيركوي اللي فيه ليطوال، دونك هنا خصني نصاوب ليطوال ديالي، نسد هادي صافي، وهادي نجيبها هنا، وهادي نجيبها هنا، وهادي نجيبها هنا، وانا كملت لو schéma ديالي. دونك هذا سي ان étoile triangle inverseur. ندوزو لا كيستيون نيميرو 9. Il montrer que le courant en ligne consommé en couplage étoile est 3 fois plus petit qu'en couplage triangle. Compléter les zones texte vide. Donc غادي نرجع نمشي للسؤال رقم 2 صافي. دونك السؤال رقم 2 وهذا عطاني عندي هنايا واحد لو كوبلاج اللي هو ايطوال، وعندي هنايا لو كوبلاج اللي هو تريونغل. بون عندي هاد لو كورون هذا، صافي. دونك عندي هاد لو كورون هذا هو اي ايكغيك، وهادي زد، وعندي لا طونسيون في. دونك الا طبقت لا لوا دوم هنايا شنو غادي تساوي لي اي ايكغيك؟ شنو غادي تساوي لي؟ غادي تساوي لي لا طونسيون في سور زد. دونك هي في سور زد، صافي، هي في سور زد. غادي ندوز دابا للتريونغل، عندي هادي جي صافي، عندي هادي زد، وعندي هادي لا طونسيون او بورن ديال زد هي يو. شنو غادي ندير الا طبقت هنايا لا لوا دوم؟ شنو غادي تعطيني هاد جي دي؟ شنو هي لا طونسيون يو مقسومه على زد. دونك هادي سي لا طونسيون يو مقسومه على زد. مزيان. دونك دابا هذا سي لو كورون اي، وهذا لو كورون جي. شنو العلاقه ما بين اي و جي؟ العلاقه ما بين اي و جي شنو هي اي ديال تريونغل كتساوي لي جي مضروبه في راسين دو 3. دونك هنا راسين دو 3 جي دي. سي بون. دونك هي راسين دو 3 في جي دي. دونك هادي عندي هنايا نورمالمون اي ديال هادي اي صافي. شنو كتساوي الا بغيتها بعلاقه ديال اوم؟ انا شنو عندي هنايا؟ صافي، عندي هنايا شنو؟ عندي يو. شنو كتساوي؟ يو كتساوي زد مضروبه في جي ديال ليطوال، صافي، مضروبه في جي ديال ليطوال. مزيان. اذا انا الا بغيت نعوض هاد جي بالاي شنو غادي تساوي لي؟ غادي تولي عندي يو شنو كتساوي زد صافي في الاي ديال تريونغل مقسومه على راسين دو 3. صافي. انا على من تنقلب؟ انا تنقلب على اي ديال تريونغل. شنو غادي ندير؟ غادي نقسم على هادي وغادي نضرب في هادي. شنو غادي تولي عندي؟ هادي غادي نرد للطرف الاخر، غتولي عندي يو سور زد، وهادي غادي نضربها الفوق راسين دو 3 هي اللي كتساوي لي اي ديال تريونغل. دونك ها هي عندي يو بزيد هنا. شنو بقات لي؟ بقات لي هاد راسين دو 3 نجيبها هنايا، ها هي سي راسين دو 3 صافي، راسين دو 3. دونك عاوتاني هنايا الاي دي الا بغيتها اون فونكسيون ديال في. دونك شنو غادي ندير؟ هاد الفي هادي العلاقه ديالها مع يو في شنو كتساوي؟ كتساوي يو مقسومه على راسين دو 3. صافي، كتساوي يو مقسومه على راسين دو 3. دونك انا اولا يو كذلك الا بغيت يو شنو كتساوي لي؟ يو كتساوي لي في ضروبه راسين دو 3. دونك عندي انا هنايا اي دي كتساوي جذر مربع 3 في يو على زد. هاد اليو هادي غادي نعوضها بهاد القيمه هادي صافي. شنو غادي تولي عندي؟ غادي تولي عندي اي ديال تريونغل كتساوي لي راسين دو 3 فاش مضروبه في اليو اللي هي في راسين دو 3 مقسومه على زد. راسين دو 3 في راسين دو 3 هي 3. دونك كتولي عندي اي دي كتساوي لي 3 مضروبه في
مقسوم على زد. دونك هنا شنو خصني 3 صافي خصني 3. وهنا لو كورون ديال ليطوال، هنا لو كورون ديال ليطوال. دونك عندي هنايا في كيساوي لي في سور زد، اولا كيساوي لي اي ديال تريونغل، اي ديال تريونغل على من مقسوم على 3 صافي تيساوي لي اي ديال تريونغل مقسوم على 3. دونك هنا كنستنتجو بان لو كورون ديال ليطوال، لو كورون ديال ليطوال مالو دونك كيساوي لي هو الكورون ديال التريونغل مقسوم على 3، اولا لو كورون ديال التريونغل شنو هو 3 فوا لو كورون ديال ليطوال. دوزو لا كيسيون سويفونت. La question 10. On admet que le couple utile du moteur est proportionnel au carré de la tension d'alimentation de chaque bobine. Le couple utile qui s'appelle K, la constante K, la tension au carré, le couplage triangle. Montrer que le couple utile est divisé par 3 pendant la phase de démarrage. دونك بالنسبه لينا انا في لو ديماراج لو كوبلاج كيكون عندي لو ديماراج. دونك هنايا في لو ديماراج لو كوبلاج كيكون عندي اللي هو ليطوال صافي اي ليطوال. ولا طونسيون صافي ولا طونسيون كتكون عندي هي اتونسيون في اللي كتساوي لا طونسيون اي مقسومه على جذر مربع 3. الوغ لو كوبل دو ديماراج تيكون لو كوبل دي شنو هو ديك الكا مضروبه في في او كاري صافي. دونك الكا مضروبه في في او كاري. دونك شنو كتساوي؟ غادي نعوض هاد الفي هنايا بهاد لا طونسيون اي. دونك هي كا مضروبه في في اللي هي اي او كاري على من على راسين دو 3 او كاري. دونك شنو هي كا في اي او كاري سور 3. والكا في الاي او كاري هي لو كوبل صافي. دونك هي لو كوبل كيف ما قلنا اللي كيكون الي بروبورسيونيل لا طونسيون او كاري. دونك شنو كتساوي؟ كتساوي لو كوبل ايتي بورسون سور 3. دوزو لا كيسيون سويفونت. Complétez le tableau caractérisant le démarrage étoile triangle. مزيان. دونك غادي نشوفو هاد لو طابلو هذا اللي هو هذا قالك افونتاج ديال ديماراج ايطوال تريونغل. بالنسبه لافونتاج ديال ديماراج ايطوال تريونغل لو كورون دو ديماراج كي كيكون دونك لو كورون دو démarrage, le courant de démarrage تيكون divisé par 3 صافي. دونك الكورون دو ديماراج كيكون مقسوم على 3. و بالنسبه لي زانكونفينيون حنا شفنا بان الكوبل مالو في الديماراج. دونك لو كوبل دو ديماراج تيكون divisé par 3 حتى هو. دونك هادو هما لي زافونتاج لي زانكونفينيون ديال ديماراج ايطوال تريونغل. كيستيون 12 calculer le nombre de paires de pôles ديال لو موتور le nombre de paires de pôles. دونك بالنسبه للفونكسيونمون اوريجين بيرمانون durant la montée du panier l'intensité du courant du moteur est stabilisée à la valeur I qui est 15 ampères. La fréquence de rotation du moteur هي 1470 tours par minute. Calculer le nombre de paires. طلبوا مني le nombre de paires. انا عندي العلاقه قلنا n est égal à 60 pour la fréquence sur p. هاد p c'est le nombre de paires de pôles صافي. دونك انا عندي لا فيتاس هي 1470. دونك 1470 شنو لا فيتاس دو سانكرونيزم ديالها هي 1500. دونك انا تنقلب على بي. دونك بي نومبر دو بير دو بول شنو هي 60
F sur N. Donc 60 مضروبة في 50 مقسومة على 1500 صافي. وكتساوي 3000 على 1500 اللي هي 2. دونك النومبر de paires de Paul et 2. Donc P كبيرة تساوي 2. La question suivante. Calculer le glissement. Donc غنحسب le glissement ديالي. ندير العلاقة ديال le glissement و G. شنو كيساوي NS moins N NS. Avec application numérique. G NS c'est 1500 moins 1470 sur 1500 تساوي 0,0 كتساوي 2%. Question 14. La résistance mesurée entre phase et R كتساوي 0,5. calculer la valeur ديال per joule au stator. Donc on a la résistance entre phase. Bien. باش يقولوا لنا la résistance entre phase, ça veut dire بان البيرت جول في ستاتور كتساوي لي 3 sur 2 ار اي او كار. مزيان. دونك غادي نديرو لا ابليكاسيون نيميريك. البيرت جول في ستاتور شنو كتساوي 3 sur 2 ار عطاوها لنا هي 0,5 ونضربها في لو كورون اللي هي 15 au carré. Donc après tout calcul fait, شنو غادي تساوي لي هي 168 فاصلة 75 واط. دونك البيرت جول في ستاتور كتساوي 168 فاصلة 75 واط. Question 15. Calculer la puissance absorbée par le moteur sachant que le facteur de puissance du moteur est 0,8. Donc نطبق العلاقة العادية ديال la puissance absorbée. شنو كتساوي racine de 3 la tension U le courant I cosinus ديال في. donc application numérique PA شنو كتساوي لي عندي هي racine de 3 la tension هي 400 le courant هو 15 و le facteur de puissance هي 0,8. إذن la puissance absorbée شنو غادي تساوي لي غادي تساوي لي هي 8300 13,84 واط. La question 16. Le rendement du moteur qui s'évalue 0,85. Calculer la puissance utile. Donc عندي rendement شنو كيساوي la puissance utile sur la puissance absorbée. إذا كيعني بأن la puissance utile شنو هي الرondement على la puissance absorbée. Donc application numérique puissance utile هي 8313.88 نضربوها فالروندمون اللي هو 0.85. إذا لا بويسونس أوتيل شنو غادي تساوي لي؟ غادي تساوي لي 7066.76 واط. La question 17. On déduire le couple utile. Donc عندنا العلاقة ديال الكوبل utile. هو la puissance utile sur oméga. صافي. و oméga شنو هي 2 بي مضروبة في ان مضروبة في ان. وهاد الان بالتور بار سكوند. دونك خصنا دائما نحولوها للتور بار مينوت. إذا الكوبل utile صافي شنو غادي يساوي لي؟ يساوي لا puissance utile هي 7066 فاصلة 76 مقسومة على n مقسومة على 2 بي 9.14 مضروبة في لا فيتاس اللي عندنا هي 1470. هاد 1470 نقسموها على 60 أو لا 60 نعاود نضربوها في 7066.76. دونك شنو غادي يعطي لي؟ كتساوي لي 7066.76 مقسومة على 153.83. إذا تتساوي 45.91 نيوتن متر.
دونك غادي نجيو نأثرها كوبلي اتش بي 145 فاصلة 91 نيوتن متر. La question 18. Donc, deuxième partie, commande électronique du moteur. Donc, le moteur triphasé peut être commandé au démarrage par un démarreur électronique progressif à gradateur pour réduire le courant du démarrage. Pour simplifier l'étude de la commande, on ne considère qu'une seule phase du moteur et on suppose qu'il se comporte comme une charge résistive de résistance R est égale à 20 ohms. Le circuit de commande est formé de deux thyristors supposés parfaits montés en tête bêche. La tension d'alimentation est alternative sinusoïdale, FA 400 volts ou F 450 Hz alimentant la charge R. Donc de quel type de convertisseur s'agit-il? Donc c'est un convertisseur alternatif, donc le gradateur, ou c'est un convertisseur alternatif. Donc question 18, donc c'est un convertisseur AC ou là, c'est un convertisseur alternatif Disons la question suivante 19. Tracer la loi de la tension pour un angle d'amorçage qui est 90 ohms. Donc donc 90 عندي هنايا 2 بي دونك هذه من هنا حتى لهنا بي ومن هنا حتى لهنا 2 بي دونك 90 هي بي سور 2 هي هذه دونك هذه بي سور 2 وهذه بي بلس بي سور 2 هي 3 بي سور 2 دونك هي 3 بي سور 2. Donc كيف ما ديجا شفنا في الكور puisque حتى شي تيريستور مام امورسي دونك لا طونسيون لا سورتي دونك لا طونسيون لا سورتي غادي تكون تساوي صفر حتى لمن حتى بي سور 2 حتى لدرجة 90 صافي وغادي يعاود يهبط حتى لهنا حتى لبي صافي. دونك هنا بالالتيرنونس بوزيتيف من بي حتى 3 بي سور 2 ما كيكون عندي حتى شي تيريستور امورسي دونك لا طونسيون سورتي كتساوي صفر صافي. عاوتاني هنايا فاش غادي تامورسا تيريستور دونك غادي تولي عندي question 19. Question 20. Regarde tracer l'allure de la tension VAK. Donc la tension aux bornes ديال tracer la tension aux bornes ديال لي تيريستور دونك قلنا فاش كيكون عندي ان تيريستور امورسي لا طونسيون كتكون كتساوي صفر او بورن ديالو صافي. دونك هنا غادي نجي للكيسيون 20. دونك فاش غادي يكون عندي هنايا la tension de sortie est égale à 0 يعني aucun تيريستور n'est amorcé donc la tension غادي تكون دايره هكا دونك هاد الالتيرنونس هادي
هنا فاش كيكون كما قلنا تكون عندي لا طونسيون اون لا شارج ايكال زيرو كتكون لا طونسيون في ا ك كتساوي لي لا طونسيون دونطري دونك هادي غادي تكون هكا حتى لهنا دونك هنا فاش تنوصلو لبي سور دو لا طونسيون او بورد ديال في ا ك كتكون ايكال زيرو حتى للبي عاوتاني هنايا هادي كتولي باش عاوتاني لا طونسيون او بورد ديال لا شارج كتساوي صفر دونك كتولي عندي لا طونسيون او بورد ديال تيريستور كتساوي لا طونسيون سورتي دونك هادشي راه ديجا شفناه في الكور حاولوا غير تراجعوا الكور درنا واحد ليكزيرسيس تقريبا في الفيديو ديال ليكزيرسيس ديال الغراداتور مشابه لهاد ليكزيرسيس هذا بواحد الدرجة كبيرة جدا. ندوزو لا كيسيون سويفونت 21. Donc sachant que l'expression de la valeur efficace la tension de sortie efficace كتساوي la tension d'entrée efficace نضربوها في racine de 1 moins alpha sur pi plus sinus de 2 alpha sur 2pi. Calculer la valeur ديال VC la valeur de VC efficace. Donc هنا يوسيفي باش انني نطبق كما قلنا غير العلاقة ايوا نخدم العلاقة هنايا VC efficace شنو كتساوي هي VA efficace نضربوها في 1 moins alpha sur pi plus sinus de 2 alpha sur 2 pi. Donc أنا عندي avec alpha كتساوي لي pi sur 2 c'est bon. Donc هنايا 2 alpha 2 pi sur 2 تتولي عندي pi sinus ديال pi تتساوي صفر. دونك هادشي كامل ولا عندي كيساوي صفر صافي. دونك ولات عندي اللي كتساوي هي في ا افيكاس واحد ناقص. دونك هنايا اما نخدم بالدوغري ولا نخدم بالراديال باش ما جاتني سهله. دونك عندي الفا 90 هنا خصني ندير 180 دونك واحد ناقص 90 على 180 صافي. دونك عندي لا فالور افيكاس كتساوي لي هي لا فالور افيكاس هي 400 اعتقد هي 400 فولت هي 400 فولت سي بون. نقطة تساوي 280 فاصلة 84 فولت. دونك هنايا لا طونسيون دي سي افيكاس هي كتساوي لي 282 فاصلة 84 فولت. La question 22 déduire la valeur de courant et c'est efficace. Donc il suffit d'appliquer la loi donc on dit V c'est efficace. Je ne sais pas si c'est efficace trop à faire. Donc on va dire IC efficace. Je ne sais pas si V c'est efficace sur R. Application numérique. Donc il y a VIC efficace. C'est 282 فاصلة 84 28 كتساوي 14 فاصلة 14 أمبير. Donc ندوزو la question suivante. Calculer la puissance PR dissipée dans la résistance. Donc la puissance dissipée par la résistance indique R. شنو هي la tension VC au carré sur R. شنو كتساوي؟ كتساوي 282 فاصلة 84 كاري مقسوم على 20. دونك شنو غتساوي تقريبا 3999 فاصلة 92. دونك ابوبري 4000 واtt. دونك ابوبري 4000 واtt. اما نحسبوها بالفي سي او كاري سور ار اولا يمكن نحسبها بالاي سي كاري مضروبة بالار. دونك اي وحدة بغيت نحسبها فهادو يمكن لي نحسبها بهم جوج بهم تعطيني نفس النتيجة. ندوز للسؤال الأخير. السؤال الأخير quelle est la tension inverse maximale supposée pour chaque thyristor. دونك بالنسبة ل V max
راهي لا فالور efficace 3 fraction de tout. Donc il y a la valeur maximale inverse Vmax. Donc on dit ici en 24 Vmax شنو كتساوي لي هي لا valeur efficace مضروبة fraction de 2 هي 400 مضروبة fraction de 2 donc هي 500 65 فاصلة 7 ندير Vmax. دونك حنا درنا تصحيح للسوجي 2 دونك الى فيديو قادم بحول الله.